السلام عليكم، صحة سحوركم. اليوم نهضروا على البالي تاع الباي. هذا البالي تاع الباي بناه محمد بن عثمان الكبير après avoir libéré Oran les Espagnols en 1792. Où le choix تاع le terrain c'est pas غير هكا. Le choix تاع التيران باسكو هذا البلاطو اللي جاي فوق لا rue Philippe, c'est l'endroit où il a résisté à le tremblement de terre en 1790. ولكن تاوعنا السيد pour protéger son palais en cas de séisme بناه تما. تاوعنا جابوا له سيزم ديريكت بلي مارتو بيكور بلي بلدوزر بوكلان خايم سيدهم. هذه 1982 84 جو مابيل با. في عصر التكنولوجيا والحضاره. شوف تو انا كي دايرين هذا لونيفرسيتي الجيريان. شوف ديستركتور هو بنى في جهه بور يحميه من الزلزال و ديستركتور سورتو زلزال ما يشد. وما جابوا له الزلزال في داره في الداخل. لا حول ولا قوة إلا بالله. بلي بوكلا لي مارطو بيكور لا حول. بيطون الله يرحم باباكم. هذا لو مونستر اون بيطون، هذا البونكر تبنوه اون بلان سيت هيستوريك. لا حول ولا قوة إلا بالله. وراهم هاد المسؤولين وراهم هاكا بالعام سكارة محسوب اللي قد طيحوا بلي سيت هيستوريك تاع وهران. ومازال ندير لكم لي كومون سابيل هادوك لي نون دي بريفي ولا لي والي يقول لهم لي والي. هادوك لي والي ils ont détruit la mémoire d'Oran. اللي هدم نظام كسموها دار الضمانة تاع سانانيس، اللي هدم لي عال هادو كاع طلعوا ولاو دي مينيستر. ابن عمي البريفي اللي تجيبوه يديتروي اورون ويطلعوه مينيستر، مي سي با بوسيبل. دونك سي فولو. ومن بعد نديرلكم لا ليست. سي با نورمال. تو بريفي دورون ديستركتور دي سيت هيستوريك تاع وهران طلعوهم مينيستر افيك دي بروف. مانيش نكذب. لا حول ولا قوة. وكاع لا بوبيلاسيون الناس راهي معايا ابار الشياتة والخراطين هادو الخرطيين الديبيل. لا حول ولا قوة. صح هذا علينا. Je demande aux autorités et à leur tête le président Tebboune. J'espère qu'il est bien entouré. Mais Inch'Allah, je sais pas. Déjà, il n'a pas fait un secrétariat d'État, ce qui paraît, les monuments historiques et tout. L'archéologie. L'archéologie. Je demande en urgence de raser complètement le monstre en béton. L'expert sauver le palais du Bey passe par la destruction totale ou partielle de l'hôtel. Gloria dit partielle de l'hôtel. أنا شوي ديريكت ما كاش عربية فصحى ولا لو فرونسي كلاسيك هذاك أكاديميك. هذه تنقلع destruction totale. ولكن à condition تجيبوا une société étrangère. ما عندناش ما تكذبوش. خسروا en euros ولا en dollars. كاين des américains كاين des italiens كاين des français يجيبوهم pour détruire هاد الخردة هذه et sauver le palais de façon كان la nouvelle technologie de façon à sauver la structure تاع البالي palais du Bey تاع قصر البي. هذا il y a des techniques des sociétés spécialisées. En plus هذا le monstre حفروا له كي حفروا له
كاين دي غالغي سوتيران يدو حتى تحت سيد اللي هو بلاص دو لابيرل، ويدو حتى البالي دو باي، محاوهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. فرحانين وجاو دي زاركتيك دي انجينيور، نعقل عليهم نعقل عليهم. سي بيزار. كيف كيف l'université algérienne تخرج لنا دي ديستركتور؟ مي سي با بوسيبل، مي سي با بوسيبل سا. هذا ان ديبيل ويفهم بلي سي با لومبلاسمون تاعه. لا حول ولا قوة إلا بالله. Je demande au président de la République, Tebboune, il ordonne de raser le monstre, le bunker, le monstre en béton, en urgence. Inch'Allah, يسمعونا ويوصلوها له. j'espère. J'espère qu'il est bien entouré. والله أعلم. شوف شداروا لنا صاحبي. Une faute impardonnable. Impardonnable. Et je demande, là راهم يسمعوني هادو les journalistes تاعنا يديروا une enquête, des investigations. خرجوا لنا le nom كيفاه ils ont autorisé يبنوا هنايا alors que c'est interdit. شكون عطاهم l'autorisation؟ والدراهم هادو اللي خسروهم علاش؟ une enquête depuis 1982. يجبدوا لنا الله غالب. هذا سي de l'argent des contribuables صاحبي، دراهم الشعب. راكم تجيبوا دي سوجي هكا سوبرفيسيال. لا سيدي، ديروا دي انفستيغاسيون، خرجوا لنا الاسماوات، اكشفوهم. سي كوم سا صاحبي، ان ترافاي جورناليستيك، سي سا فري انفستيغاسيون. شوف لا حول ولا قوة الا بالله. شوف مسكين البايع بور سوفي سون بالي من الزنزلة، جابوا له زنزلة انتيريور دو سون بالي. لا حول ولا قوة الا بالله. والله يرحم بوك هذاك سموه نور الدين يزيد درهوني، مينيست على ليبوك لي تي مينيست، قالهم ديروه اون ميري اوتيل دو فيل. نتوما شفتو اوتيل دو فيل دو 16 ايطاج؟ مي هذا سي با بوسيبل. 16 ايطاج اوتيل دو فيل صرات في العالم؟ ما شفناش ميري دو 16 ايطاج. هذا هبال هذا ولا شتا؟ اورون ديرو لها اون ميري دو 16 ايطاج، ميم لا ديرو السيرفيس تكنيك تاعها هنايا كاع. اي اون بلوس لو فاي فيان تاع شحال كاين فاي فيان بور اون ميري، لي فواتور غادي كاع يهدو كيسموه البالي دو ما يشدش، يديباس با. انا نقولكم 5 ans سي با موان. زدتو تجيبو له زنزلة بلو دونجوروز. الشعب الهمجي تاعنا. والتروازيام تاني قالك نحفرو من عرفتش كيف مزيت لورانات ولا مش عارف باه يديرو درج تاني، زنزلة كبيرة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول. هذا نورمالمون اون اورجونس تمدوه لو بريزيدون تبون، وتعيطوا هاد المسؤولين راهم حيين ومش عارف، تعيطوا مالغري إلي اون روتريت، خرج له باباه. تلعبوا بدراهم الشعب وتزعقوا على الناس. لا حول ولا قوة إلا بالله. جيسبر راكم تسمعوني وصلوها للرئيس وصاير. لا قالك نور الدين يزيد درهوني قالك لا شاطونوف سياج دو لا كومين دورون. با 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 هذه نكالاني هذه. لا حول ولا 2014 en l'an 2000. مي خمومة. لا حول ولا قوة إلا بالله. le destructeur. le destructeur صاحبي. il faut une enquête en urgence. قولوا لي هذه بارسيل دو لوتيل نديروها ديستركسيون توتال. هذا تمسخير هذا.
وجيبوا une société étrangère spécialisée pour conserver اللي تهدم هاد الصوالح pour conserver conserver le palais du Bay, il y a des techniques, je sais pas, il y a des sociétés spécialisées. ما عندناش في الجزائر ما تكذبوش علينا. خاصة الدراهم في الشكل جيبوهم على الصح. سي با بوسيبل سا. هيا السلام عليكم. لا حول ولا قوة إلا بالله.